قصيدة قريبة من قلبي جدا، وكلما حدثتها ازدادت جمالا إلى أن نطق الجمال تفننا، محتالة أنت لا أمان لك، من قال أنك من جنسنا، من قال أنك مثلنا ملك. حبايبي، عم بالكم باللي جمال المرأة شعرها، شعر طويل مليح، ما نكذبوش على بعضنا، يهبل، بس مش اي وحده تقدر تطلعهولك. انا لهنا في Alger نقول ونستعرف غير بلينا، لينا Extensions، vraiment soit qualité soit خدمه من كلش، يعني vraiment لينا لهنا غير عندها هي لينا. Vraiment نقول لك يعطيك الصحه، vraiment خدمتك مليحه ياسر، parce que genre la qualité تاع surtout la qualité. دايرت لي هدايا l'extension تاع الهند، شوفوا on dirait شعري صح صح. شوفوا حبايبي، نخليكم la page تاع لينا، ادخلوا لها la page وكونتاكتيوها ورجعوا لي الخبر. كي تكون ما تعجبكمش الخدمه انا نرجع لكم الدراهم، parce que عم بالي ومتاكده. Vraiment لينا يعطيك الصحه حبيبتي، merci beaucoup. قلبتيني نهبل نهبل، هي انا نهبل بس زدتي خلاه fois 10، ما نكذبوش. شوفوا حبايبي، شوفوا شعري واتي يزيد جمال وحده، صح بقيلة كان كي كان قصير مليح مواتيني، بصح مش كيما طويل، la vérité. شوفوا la qualité، شوفوا يبرق وحده، يهبل يهبل. ميرسي لينا، مواح حبايبي. نخليكم la page انستغرام، ادخلوا لها وشوفوا خدمتها ورجعوا لي الخبر. Même في les couleurs، اي couleur تحبوا تطلعوها تطلعها لكم بلا ما يطيح شعركم بلا حتى حاجه. Les couleurs انا ما نخاف، نخاف على شعري ومن حقي نخاف، بس soit la qualité soit الخدمه، ال résultat تفهموا beaucoup de choses. ترجعوا لي الخبر تقولي ما تختي ولا مواح لينا. ميرسي حبايبي، نموت عليكم، وقلت لكم بلي ما نبخلكمش خلاص، ديما الخدمه نعتها لكم، اي حاجه ملاحه نلقاها نفيدها بكم، ما نقدرش. شوفوا لي le volume اللي درتو لشيراز، راني دايرت لها هنايا plus que 200 غرام، جاها يهبل. شفتوا واحد le volume، واحد le volume ما شاء الله. شوفوا نفس la couleur تاع شعرها ومعمر من تحت، vraiment واو. واش رايك شيراز؟ شوفي، surtout انا شعري volume حبايبي، شوفوا شعري volume صح، وبه vraiment تلقاو وحده تخدمهم لكم، soit la qualité soit التعمار يكون في محله و genre ما كانش les défauts، ما ننصحكمش، لينا لينا لينا. صحتك. ماشي. انا باه نكون نتحاسب على الحاجه اللي هدرتها، مش تخوفوا يقولوا لي انا شيراز genre نديرو في confiance et tout، وانت قلتينا ورحنا شفنا الخدمه مش مليحه. Non، بس لينا راني متاكده منها، parce que مالفه نخدم عندها، مش هذه المره الاولى، مالفه نخدم عندها ياسر لينا، genre هنا في Alger ما نفهمش وما نستعرفش غير لينا Extensions.